عادي انت عادي. يابا تعال. كذب لك عنها. صارت نفس القصة. يا ضبع. مش والله. هذا مفتاح الشيان. طب خذ لك عصاية بلاش اجيب عليك. جمال. يابا تعال. جمال. طب صور. شو هون انت؟ طب ايش يا زلمة؟ يابا تعال. فيش شي طعمية؟ هذا خايف يصوروه يعملوا له زي قصة حسين مطر. انا بصور فيك. تعال تعال. طبع يابا. في شعرات حاله بدل خرفنا. مستعد يقتل العيلة كاملة، لا شعرات فيه. اطلع برا. يقتل العيلة. ايده مقطومة. في شي طعمية؟ تعال كلك، تعال هسه بنجيب له. تعال. هاي في بونزو. تعال. هاي في بونزو مش ماكل، اعطيه شوي. تعال. كل. شيلها من في الشعر واحدة. كل. يابا. تعال انت ايه؟ تعال يا جمال، تعال يا جمال. والله ندفت. الله يرضى عليك. زبي خير بشرد هذا. صباح الخير.